وعليك السلام. يا خويا بنسقسيك يرحم والديك. تفضل. كيفاش وقع المشكل هذا تاع l'agressage والامور هذه؟ agressé والعصابه. العصابة هذه. ايه لاباس. ايه ضربت ال portable الثاني تاع السرقة هذه. ايه. سرقوا في ال portable. يا ودي راه القتل كاع كون جات لا في ال portable ولا عاد القتل عيني عيني شحال توصل. ايه. ايه بصح المشكل ذا كيفاش ما عندوش حل ولا؟ كيف ما عندوش حل؟ ايه مش حل. الحل سهل، يعني حبيت تقول يعني كاين الامن وكاين عندنا كل شيء وما تقولش يصفوهم. ايه. كاينه حاجة يقولوا لها لازم اهل البيت. يرحم والديك. سما الانسان اللي يجي من اي بلاصة. ايوه. خدمته نقاط ما قال هو متخصص في الاجرام et cetera et cetera، كل واحد والنقطة تاعو. ايه ايه. بصح كي يلقى اهل البيت والشرفاء تاع الحي هذاك. علاه انا قلت لكم واحد الوقت الامام والوالي c'est الامام، يعني كيف كيف. صحيح. الامام يشوف نقاط في الحي تاعو، regard، مشاكل، ظلم، agression، يحكي مع من؟ مع الوالي، الوالي خدمته شنو؟ راك فاهم؟ وبلا التنمية واحد اللمسات صغار، قال الحي تاعنا دراري صغار ما عندهمش وين يلعبوا، فهم المعنى؟ خليني نحكي باش توصل الفكرة، و déjà راني نهضر من فوق قلبي الصراحة. ايه ايه ايه. خاطر انا راني ما نكذبش عليك. ايه ايه. عندي 4 سنين ولا 5 وانا نقول مصفوا ناس راهم يهود وسطكم وهما مانيش عارف، ومن بعد يقول لك عندنا اعداء الوطن. يا ناس نخرجوا على الموضوع. ايه نسيت، عيطوا لشني سليمان قبل ما يمسوه، لانهم غدوه كاش ما صرالو راه والله يلي سمع ربي يا الجنوب يسموه تلقوه في السودان. صح. راه واحد ما يشدنا، لان هذا ضربه كيما هذه normalement ضربه في البرلمان تاع حفتر، وحفتر زاد ريع مع بوتين. ردوا بالكم كانوا قادرين يقرقبوه سليمان، هما راهم يتيستوا. صح. هم عارفين الشعب الجزائري ما يتيستاش، الى ماتنا واحد والله ما يشدنا واحد. صح. والله ما يشدنا واحد. على بالي. فهمتني؟ اسمعني كان باغي تسمعني يا سي محمد، انت جدودنا الاولين الاستعمار طول دار رايو خاص غير يمحي الجزائر، راهم في قاعدة قال لك واش رانا نديرو ياك حنا ميتين، لا اله الا الله محمد رسول الله. فهموا غير من بعد باللي الوسخ جاهم، وهما اصلا موسخين. فرنسا كي جات هنا تعلموا عندنا نظافة وجاو العلماء، ما كانش بقعة في الجزائر ما فيهاش علامة. كي تقول علامة يعني شجاع صادق. انا خرجت على الموضوع، انا حاجة واحدة عيطوا لشني وجيب اللي عندك ثم تزيري خوتنا الليبيين ديروا مزية نقوا هذاك راه تاع بلاي حفتر، والله الا تاع بلاي الليبيين يا رب العالمين ابك صارين. كي نقول ليبيا عمر المختار، عمر المختار اقوى قوات ايطاليا والله ما طاقولي ما كان ساكن صار لك كما حما تاع فلسطين اجي ولا هو كان لا في الجبال وفي الصحاري، فهمتني؟ وما طاقولوش، وكون غير طاقولي كيعود عندك القواده والرخص والملحس وش ما يجيك كيعود رب العالمين. عندك هنا اللي كون جاو غير قواده ومرخص يا عباد الله شوهوا الوطن بمعنى الكلمة. اللهم تغدر تخرج السر ولا تشوه وطن و enfin يتجازاو يمدوا في الاعلام. ناس تقصر الشعب قلبه طالع، تنوض على الصباح دير الدبزه مع قمشتك من بعد. انا هكا وراني معطر من واش هاي عندها 3 سنين ولا 4 واحد اللقطات تعود حمار وحشي mais درك هذه لا هذه كنتفكر واحد اللمسات والروح يعني ها خرجونا على الموضوع. راه قسما بالله يا يتمس واحد جزائري الليبيين ما يديروهاش. صح. انت يا تاع حفتر واش معناتها جا بوتين؟ انا قلت لك انا وقتها حبك هو شعبك، حليفك هو شعبك، قوتك هي شعبك. نقي الناس اللي تقول العدو ارواح قبل العدو، لانه كي تنقية خطاطك الشعب مازال حاب الارض. يا ودي كنت باين نحكي لك على الطرق كيعود الريح، عندي حتى النقاط تاع الدراسة تاع الريح. عليك السلام. الله نعم الشيخ خلاص مشى من بعد تفاهموا فيه ماهوش مشكل، حتى وقالوا لك عيسى مات راني مسامع. انا واحد ادعي لي وخلاص من هيك قال لك اللي يبغيك يسامحك هو حي بسلامتك. انت تستاهل كل خير تا خوك. mais كنت باين مد واحد النقطة على الريح والله مديتها بال 2006 على بالك، والله لا رسمتها انا مرسيم حتى اي ولاية تاع الجنوب كيفاش دير من البرة وبلا الطرق هذيك اللي ما عنديش يومين ثلاثة شفتها في الصين يديروا فيه. انا عاد بالي الصين كاع ما فيهاش الصحة، ما فهمتش انا كاين واحد الكلمات نقولهم نلقى واحد الدبول داروها. لا لا. مش قضيه، non non non، انا العلم ما عنديش مشكل. قال خيركم من تعلم شيء فعلمه. mais كاين لمسات تاع البلاد، كاينه ناس اي تسمع راها كاين واحد. انا قلت لكم انا مانيش ما تقووهاش فينا. نجي النقطة تاع هذيك، لازم الائمة الاخي لازم نديرها موضوع هذا، هذوك نقصروا عليها. نعطي مثل وكل الولايات يطبقوها، لانه اللي من بعيد ما يعرفش هذا الشارع. شكون اللي يعرف غابتك؟ لا انت. دارك شكون اللي يعرفها؟ لا انت. ولايتك شكون اللي يعرفها؟ لا انت. شكون اللي يعرف هذا البلاصة؟ لا اللي ساكن. فهمت؟ كي تجيب الاشرف، حتى الجاسوس والعدو كي يجي يلقى الصغيرة يعسوا عليها، اما الكبيرة يسموها نموتوا ونروحوا للكبيره غدوه. السلام عيطوا لشنين برك، لانه قدر الله كاش ما صرا، والله اللي سموها رانا في السودان من الاخر.